Et ensuite, donc, sixième partie, les fonctions. Très bien, donc les fonctions très faciles, mais c'est حاجة صعيبة. كيف ما كنشوفوا كنا كنشوفوا في المات يعني f de x par exemple f de x par exemple f est une fonction de variable donc y égale par exemple x plus y. Donc يعني f de 3 égale à 2 plus 3 égale à 5 etc. Donc يعني par exemple produit aussi f de x, y, z par exemple, égale par exemple x fois y plus z. Donc par exemple f de 2, 3, 4 égale à quoi? Égale à 2 fois 3 plus 4 égale à 6 plus 4 donc égale à 10 etc. Donc il y a des fonctions dans math. Donc dans langage C aussi on utilise les fonctions. Pourquoi? Par exemple on a يعني واحد l'instruction كنبقاو نعاودوها بزاف ديالهم بليزيور فوا. دونك علاش ما نديروش واحد الفونكسيون ونديكلاريوها. دونك نوريكم كيفاش كديكلاريو بعدا لي فونكسيون. ديكلاراسيون لي فونكسيون كيكونوا افون ماي يعني ابخي انكلود. اوكي انكلود يعني هي واحد لونسومبل ديال لي فونكسيون. دونك هاد الفونكسيون بروغرام ما عرفاش دونك انا خصني نقول ليه شنو هي الفونكسيون نعرفها ليه. اوكي دونك نعطيه ديفينيسيون ديالها كيكون يعني السانتاكس ديالنا على هذا الشكل. اوكي دونك كنديكلاريها ليه من après include et avant mais donc entre include ou mais très bien. دونك يعني ماشي شي حاجه صعيبه. بيان دونك نقراو عندنا بروميير فونكسيون و دوزيام فونكسيون. دونك كنعرفوا الفرق ما بيناتهم دابا. دونك اول حاجه كنديرو دونك بروميير فونكسيون تيب نون دي فونكسيون. دونك نون فونكسيون اونتر بارونتيز كنكتب تيب الفاريابل 1 تيب الفاريابل 2 اكسيتيرا. يعني شحال فاريابل غنستعمل في هاد الفونكسيون. باغ اكزومبل فاش كندير تراك دونك اكس تاع اكريك زد يعني في هاد الحاله كتكتب تيب ديالو يعني دي تيب دو فاريابل سوا اونتي سوا كاركتير سوا ريال اكسيتيرا. دونك انت فلاوت او شهر تري بيان اكسيتيرا تيب فاريابل 2 اكسيتيرا. باغ اكزومبل واحد الفونكسيون باغ اكزومبل انا الفونكسيون لازم دابا نشوفو علاش كتبنا التيب. دونك كنديرو لي زاكولاد ديالي. اوكي لي زاكولاد اوكي وسينا لي زاكولاد. دونك لي زاكولاد دونك كنديكلاري دي فونكسيون دي فاريابل باردون ديكلاراسيون دي فاريابل. دونك كنديكلاري لي فاريابل صا يعني ديكلاراسيون اونتي ولا سميتو واخا كتبتهم هنايا مي كنعاود نديكلاريهم ايسي. كندير لانستركسيون ديالي اي هنا ايسي دونك ريتور ريزولتا بوين فيرغول. ريزولتا يعني هاد الريزولتا دونك هاد الفونكسيون كتحسب لك واحد القيمه. باغ اكزومبل صا كتحسب لك لا سوم. باغ اكزومبل صا كتحسب لك برودوي اي لا سوم اكسيتيرا. دونك هنا كتحسب لك واحد القيمه واحد الريزولتا كتخرج لك. دونك كنديرو ريتور لو ريزولتا. دونك الفونكسيون شنو كدير فاش كتستعملها باغ اكزومبل في مي دونك في البروغرام ديالك ان فوا كتستعمل فونكسيون ساي دونك كدير باغ اكزومبل هنا ايسي باغ اكزومبل. دونك عطيت اكزومبل عاد باش نفهمو. دونك شدو معايا مزيان. دونك هنا قلنا ريزولتا كتعطيك واحد الريزولتا. هاد التيب علاش كنديرو التيب ديال الريزولتا. اوكي هاد التيب اللي عندنا هنايا ايسي هاد التيب علاش ديال هذا شنو كيعني هو التيب دو ريزولتا. اوكي يعني النتيجه التيب ديالها يعني نوع النتيجه واش ريال ولا اونتي ولا شار اكسيتيرا فلاوت ولا. اوكي بيان دونك سا بروميير فونكسيون. دونك قبل ما نعطي اكزومبل دونك غنحاول نعطيكم دوزيام فونكسيون. هاد دوزيام فونكسيون شنو الفرق ما بينها وما بين هاد بروميير فونكسيون. كنديرو هاد فواد ولكن هاد فواد فاش كندير فواد كنافيشي الريزولتا. قبل ما بين الفرق ما بين هادي وهادي نفسها. دونك نون فونكسيون تيب دو فاريابل 1 نون تيب دو فاريابل 2 اكسيتيرا. دونك كنديكلاري لي فاريابل ديكلاراسيون لي فاريابل. اوكي دونك دي فاريابل ici déclaration des variables. Ok l'instruction et l'affichage du résultat. Donc affichage du résultat alors affichage du résultat bien donc point virgule toujours point virgule هنا point virgule point virgule point virgule. donc هنا الفرق ما بين void و الفونكسيون type de fonction ou void de fonction
هنا ايسي هاد دوزيام فونكسيون كتافيسيك ديريكتومون يعني الفالور، ما محتاج حتى دير زعما يعني ان فوا كتستعمل هاد الفونكسيون اللي فيها بواط دونك توجور اولا ديريكتومون كتافيسيك لو ريزولتا، مي سا غير كتعطيك لو ريزولتا. تري بيان. دونك نعطيو اكزومبل. Par exemple, donc include studio.h. ماي ولا كنقول من ندير ماي خصني نديكلاري يعني الفونكسيون ديالي، دونك الفونكسيون خصك ديكلاري قبل من ماي، بوكو حيت غتستعمل في ماي اوكي من بعد ماي غتستعمل، دونك خاصها تكون افون ماي اي ابري انكلود، دونك اونتر انكلود اي ماي اوكي. دونك كتكتب تيب ديالنا باغ اكزومبل انا ندير واحد الفونكسيون لي تيب ديال الريزولتا باغ اكزومبل اونتي اوكي. دونك انت اوكي انت دونك النوم ديال الفونكسيون باغ اكزومبل نسميها انا فونكسيون ولا نسميها انا الصم باغ اكزومبل كتكتب لي الصم هنا اتونسيون بالنسبه للنوم ديال الفونكسيون ماشي هنا تكتب الصم واش تكتب هنا اس نو نفس ميم نوم تري بيان النوم ديالها الصم دونك غتكتب فيه في البروغرام الصم اكسيتيرا. دونك تيب باغ اكزومبل نستعمل انا 3 فاريابل ندير ليهم الصم ديالهم. دونك باغ اكزومبل انت A int B et int C. دونك صاي دونك دابا غندير لي زاكولات ديالي ونديكلاري لي عاوتاني نعاود نديكلاري دونك انت لي فاريابل اللي غنستعمل A B et C بوان فوكي. دونك دابا غندير لانستركسيون ديالي باغ اكزومبل غنزيد واحد الفاريابل ثالث اللي غنسميه باغ اكزومبل اس اللي هو لا سوم. دونك غندير S, l'instruction ديالي S reçoit A plus B plus C. Très bien, point virgule. Bien. Donc, retour le résultat. هنا فاش استعملنا يعني première fonction فاش كنديرو التيب يعني الانت غنعطي غير الريزولتا بحال اللي كنقول البروغرام هاي الريزولتا اللي خرجت ليا دونك تستعملها فين ما بغيتي. مي الفرق ما بين هادي وهادي هادي كتافيشيها لك، هادي كتقول لك نيت نستعمل واستعمل البروغرام غادي نافيشي الريزولتا. تري بيان. دونك A plus B plus C اوكي. دونك retourne S résultat bien sûr point virgule. واش الريزولتا اونتي وي دونك هاهي اونتي. دونك سي دونك لا كولاد. دونك دابا عاد يمكن لي ندير ماي اونتر بارونتيز وندير لي زاكولاد ديالي باغ اكزومبل انا عندي بالنسبه للفونكسيون نقدر نستعملها بروغرامور نقدر نستعمل ليوتيليزاتور كيفاش. دونك يعني باغ اكزومبل هاد لي فاريابل هادي الفونكسيون اون جينيرال يعني ا بي سي 3 فاريابل كيتستعمل كيعطيك لا سوم ديالهم اوكي. يعني انا يمكن ليا دون البروغرام نكتب باغ اكزومبل لي فالور سا وقدر ليوتيليزاتور لي افيشيهم. دونك نعطيكم باغ اكزومبل دابا انا اونتر ماي ولا في ماي دونك باغ اكزومبل درت سون اوكي اولا ندير باغ اكزومبل اكس رسوا يعني هذه النتيجه غتحسب لي الفونكسيون اكس كتساوي الفالور اللي خرج فيها الفونكسيون سون باغ اكزومبل 5 3 2 هذه بروغرامور اللي كتبها. دونك فاش كتبها البروغرامور دونك باغ اكزومبل بغيت نافيشي اكس دونك print f donc pourcentage d bien sûr هنا x and x bien sûr ok virgule x. Très bien. Donc l'écran va t'afficher l'écran va t'afficher directement x ça veut dire 5 donc il faut que tu calcules 5 plus 3 plus 2 égale à quoi égale à 10 donc t'afficher 10 direct. Très bien. هذه البروغرامور اللي يتحكم فيها اوكي. مي يمكن ليوتيليزاتور هو اللي يتحكم كيفاش يعني ليوتيليزاتور هو اللي يعطينا هذوك لي فالور لي 3 فالور ديال لي فاريابل. دونك باغ اكزومبل غنديكلاري اكس ا بي سي. بالنسبه اللي بغيت ندير نفس لي فاريابل اللي كاين في الفونكسيون ماشي مشكل، بغيت ندير باغ اكزومبل لي فاريابل اخرين ماشي مشكل. دونك يعني الفونكسيون كتعرف غير 3 فاريابل يكونوا باغ اكزومبل هنا اونتي صافي تحسب لك الريزولتا هادشي اللي كتعرف ياك
اوكي تري بيان. بالنسبه للريزلتا ماشي بالضروره خصك تكتب نفس اس. دونك باغ اكزومبل هنا اكس غوسوا الصوم صافي هي عارفه الريزلتا هي راه اس، دونك سي توجور غتحولها لك هي الاكس. تري بيان. دونك باغ اكزومبل نكتب لي برانت اف سيزير 3 انجي. اوكي فلاش ان بون فيكول سكان اف باغ اكزومبل انا غنشدو في ا و بي و سي. دونك اونتر لي غيمي pourcentage d pourcentage d عندنا 3 variables donc 3 pourcentage d. Donc ça et l'adresse A, l'adresse B, virgule, l'adresse C. Très bien. Donc, on va dire par exemple X reçoit quoi 100, il y a une fonction de renseignement A, B, C. C'est-à-dire, l'utilisateur fait l'écran afficher les messages. Saisir 3 entiers. Par exemple, l'utilisateur 6 A, par exemple 4, 2 et 7. 3 entiers. Donc, alors, si on fait A ou B, C. Donc, X reçoit son A, B, C. Donc, on va dire X. Il y a 2. Il y a une fonction, bien sûr. Il y a 4 plus 2. X égale à 4 plus 2 plus 7. Très bien. Donc, égal à quoi? Donc, 6 plus 16 égale à 13. Très bien. Donc, on va afficher les. هنا ما غاديش تافيشها. دونك غادي غير تخزن هاد الفالور غادي تخزن في اكس، ولكن ما غاديش تافيشها في ليكرون. الا بغيتو تافيشها غندير برانت اف اوكي وندير بورسونتاج دي فيرغول اكس. Très bien. D'abord غادي تافيشها. دونك بون فيرغول متساواش في لانستركسيون فيرغول. بيان صاي. دونك هادي بالنسبه لنستعمل الفونكسيون ديال تيب. نستعمل الفونكسيون ديال فواد كيكون خاصك دير ما غاتكتبش ريتورن، غتكتب لافيشاج. لافيشاج كيفاش كتافيشي برانت اف. تري بيان. دونك باغ اكزومبل نفس يعني هادي دونك ديال الصوم. دونك هنا غادي نجي نحسب الصوم، ولكن هنا ما غنديرش ريتورن اس، ولكن هنا اوسي ما نكتبش انت غنكتب فواد صوم صح. تري بيان. دونك انت A, B, C, S. Ok, ونكتب برانت F. باغ اكزومبل هنا الصوم يعني ماشي مشكل. برانت F وندير بورسونتاج. الريزلتا ديالنا غتكون اونتي بيان سور. بورسونتاج دي اوكي فيرغول اس. صاي. دونك سا تري فاسيل اوسي. دونك هنا فاش غادي نجي ندير باغ اكزومبل هنا عطاني لي 3 فاريابل، ما نكتبش ما غاديش نحتاج انا نافيشي، هي الفونكسيون غتافيشي لي، انا ما غندير والو. باغ اكزومبل غير خديت مع ليتيليزاتور باغ اكزومبل افيشا لي 3 فاريابل، دونك غندير انا ما غنديرش اكس رسوا، غندير غير سون ا بي سي صاي، وهي غتافيشي لي ديريكت. بحال دابا باغ اكزومبل ليتيليزاتور عطاني سيزالي باغ اكزومبل لي 3 اونتي معايا ديال ليكرون ياك الميموار، يعني باغ اكزومبل صا هادي الميموار ديالي اوكي. ردوا معايا البال. باغ اكزومبل عطاني ا ايكالا باغ اكزومبل 3 بي ايكالا 4 اي سي ايكالا باغ اكزومبل 5. دونك الفونكسيون غتحسب تو ديريكتومون اس، غتحسب هي 3 بلس 4 بلس 5، دونك 7 بلس 5 12. تري بيان. دونك حسبت لي 12. تري بيان. دونك فاش حسبت لي 12 فاش استعملت الصوم هاد الفونكسيون استعملت فيها فواد. دونك فواد فيها لافيشاج ديريكت. دونك ان فوا درت الصوم ا بي سي توجور غادير لينا غتكتب لينا 12 في ليكرون، غتكتب لينا 12. باغ اكزومبل هذا ليتيليزاتور هو اللي يتحكم لينا في لي فاريابل. باغ اكزومبل انا البروغرامور انا اللي بغيت نتحكم في لي فاريابل. اشنو غندير الصوم 5 4 2 باغ اكزومبل بوان فيرغول سي. دونك هي غتحسبها ديريكت. دونك 5 بلس 4 9 9 بلس 2 ايكالا 11. دونك غتكتب لي 11. ما غاديش تافيشا لي بحال هكا، ولكن غتافيشا 12 حدا 11 بحال هكا.
علاش؟ حيت ما درتش ايسي فلاش ان. الا كنت درت فلاش ان غتافيشي غير تحت وحده. تخيل دونك انا الا كنت درت فلاش ان اس دونك غتافيش تدوز، ومن بعد غيرجع يعاودو على لا لين وتكتب 11 اكسيتيرا. يعني ماشي شي حاجه صعيبه بيان كيف ما شفتو. يعني لي فونكسيون بيان سور غنديرو روتور 0 et faire la couleur. Bien. Très bien, donc les fonctions très faciles. Donc, بغيتكم نرد عليكم تعقلوا لي على كيفاش السانتاكس كيفاش كيتكتب، تعرفوا الفرق ما بين ديال هاد الفونكسيون وهاد الفونكسيون. هادي اللي فيها تيب وهادي اللي فيها الفوال. اللي فيها تيب كتعطيني غير الريزولتا، كتعطي الميموار او لا البروغرام كتعطي الريزولتا، مي هاد الفوال كتافيشي ليا الريزولتا. دونك كيفاش هادي تقدر تستعمل؟ يعني هادي بعض المرات انا كنحتاج يعني فونكسيون في فونكسيون. باغ اكزومبل فونكسيون كتحسب لي لاصوم، اي فونكسيون كتحسب لي باغ اكزومبل برودوي. دونك انا بغيت ندير لاصوم مع البرودوي، دونك نحسب لاصوم في هادي ولاصوم في هادي وندير لهم البرودوي. اوكي دونك باغ اكزومبل فاش كنقول لك 5 بليس 3 فوا 4 بليس 6 باغ اكزومبل، انا غنحسب غندير واحد الفونكسيون هي بليس، اوكي، واحد الفونكسيون هي فوا. دونك هادي غتعطيك واحد الريزولتا باغ اكزومبل هي 8، وهادي غتعطيك واحد الريزولتا هي 10. دونك انا غنحسب البرودوي غتعطيك واحد الريزولتا اللي هي 80. تخيل يعني هذا هو المعنى. يعني هنا علاش كتستعمل باغ اكزومبل هاد الفونكسيون. اما هادي كتافيشي لك ديريكت. باغ اكزومبل انا ما بغيتش نافيشي 8 ايديز، بغيت ديريكتومون نافيشي 80. دونك باش نافيشي 80 غنستعمل دو فونكسيون، وهاديك الريزولتا تخرج لي في هاد الفونكسيون، وفي هاد الفونكسيون غندير لها البرودوي في الفونكسيون الاخرى. باغ اكزومبل غادي نسميها اف 1 وهادي اف 1 ولكن هادي اف 2. دونك انا شنو غندير؟ اف 1 وصوا باغ اكزومبل 5 3 يعني اونتي غتعطيك واحد الريزولتا. اف 2 اولا اف 1 باردون، اف 1 ديال 4 6 عطاك الريزولتا هي 10. انا غندير اف 2 وصوا اف 1 5 3 اف 1 4 6 وغتعطيك الريزولتا ديريكت 80. تخيل هذا هو المعنى. بيان دونك ماشي شي حاجه صعيبه، مي كنتمنى تكونوا يعني فهمتوا لي فونكسيون تري فاسيل. دونك لي اكزرسيس غتفهموا مزيان مزيان مزيان. هنا انا بغيتكم نرد عليكم تعرفوا الفرق. الفرق هو ان هذه كتافيشي، هذه ما كتافيشيش. هذه كتعطيك الريزولتا روتور ريزولتا، يعني يعطيك هاك الريزولتا، مي افيشاج لا ريزولتا كتافيش ديريكتومون في ليكرون الريزولتا. بيان.